مؤسسة الفرقان للتراث الإسلامي، الإخوة الأفاضل، الأخوات الفضليات، الإخوة الحضور، الأخوات الحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم جميعا باسم الجهات المنظمة لهذه الندوة، وزارة الشؤون الدينية التونسية ومركز الفرقان للتراث الإسلامي، مركز الدراسات الإسلامية أو مركز المقاصد للدراسات الإسلامية، وفرع تونس للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين. والله نسأل أن يوفق الجميع في هذه اللحظة التاريخية، في هذه اللحظة المنعرجة التي تمر بها بلادنا وتمر بها الأمة. ولذلك ستحاول إن شاء الله هذه الندوة المباركة أن تبحث في الكنوز التي طالما غيبت لعقود بل لقرون في هذا الدين العظيم، وتستعاد الأمة ويستعاد علماءها دورهم في تفعيل هذه الكنوز حتى تتحول إلى مشروع حضاري وبدائل حقيقية يستطيع الإسلام من خلالها أن يساير الواقع وأن يساير اللحظة التاريخية التي تمر بها الأمة وتمر بها البلاد، وليس فقط مجرد عواطف وأحاسيس وتمنيات لا تقدم ولا تؤخر. ولهذا ستحاول إن شاء الله كما قلت هذه الندوة المباركة صبر هذه المسألة، مسألة المقاصد وتفعيل المقاصد في المجال السياسي، ونحن في لحظة سياسية بامتياز. أحيل الكلمة الأولى إلى معالي وزير الشؤون الدينية السيد نور الدين الخادمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه ثقتي وأستعين. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان وفي هذا الزمان وفي هذا المسار الذي ننطلق منه ونعيش فيه ونتشوف من خلاله وبمقتضاه إلى ما هو مراد لله سبحانه وتعالى يقينا أو ظنا من جهة عباده المكلفين وأهل العلم المحققين. الحمد لله الذي جعل هذا المسار نعمة من حيث الابتداء ومسؤولية من حيث الانتهاء، وقبل الانتهاء الأثناء. الحمد لله الذي قيض لهذه الأمة علماء ومحققين يجمعون ولا يفرقون، يوثقون ولا يغالطون، يجمعون كل ما هو موضع جمع، ويفرقون ما كان متعلقا بالفرق والاستثناء وغير ذلك مما هو من ضروب الجمع ومقتضياته ومستلزماته. الحمد لله أننا نجتمع اليوم في مسار هو ثورة في أوضاع سياسية واقتصادية واجتماعية، وهو كذلك ثورة في عالم المعرفة وساحات الفكر ومراكز البحوث. نحن اليوم نجتمع
ونظن ظنا غالبا أننا نجتمع وفق مراد الله سبحانه وتعالى الذي أراد لهذه الشريعة أن تحيا بنصوصها وأصولها، بجزئياتها وكلياتها، بظواهرها ومعانيها، بكل ما هي تمثله من حقيقة جامعة تجمع بين النصوص والمقاصد والقواعد، تجمع بين الظاهر والمعنى، تجمع بين المبنى والمعنى، بين المنطوق والمفهوم، بين النص وسياقه، بين الفعل ومآله، بين كل هذه الحقيقة التي ارتقت إلى مستوى معرفي ومنهجي محقق ومحرر. وهذا هو مراد الله سبحانه وتعالى في هذه الشريعة من جهة إسناد تحقيقها وتحريرها وتطبيقها إلى أهل الذكر من العلماء والمجتهدين، من الفقهاء والمصلحين. الحمد لله الذي أناط هذا الدين بحكم بالغة وأسرار عامرة، وأناطه بواقع ينبغي تقديره في الفهم والتحقيق دون أن يكون حاكما على هذا الدين أو مغيرا لنصوصه ومبادئه بأي شكل من أشكال التغيير والتزييف. مشكلتنا اليوم ليس في تونس فقط، بل في وضع آلت إليه أمتنا في نواح كثيرة ومشاهد غير يسيرة. مشكلتنا اليوم في ما ذكره القرآن إجمالا وإشارة: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. نحن نتبرك بهذا القرآن، نحفظه ونطبقه ونبلغه، وقبل ذلك نفتخر به، وبعد ذلك نسأل الله أن يجعلنا من أهله وخاصته، وأن يكون شفيعا لنا في الآخرة كما هو قائد لنا في الدنيا. لكن المشكل أن مدلول هذه الآية الكريمة أفلا يتدبرون القرآن لم ينطبق عليها معنى التدبر، فما بالك بالنصوص والآيات الأخرى. نحن جميعا أيها الإخوة نستحضر مشكلة الناس في تعاملهم مع الظواهر دون وقوف عند السرائر. تذكرت آية قرآنية جاءت في سياق ذم العمل بالظاهر ونفي القياس والتعليل والتقصيد ونفي نوط الأحكام بحقائقها وماهياتها، لا بالوقوف عند أشكالها وصورها ومبانيها وسطحياتها. هذه الآية وإن جاءت في سياق الحديث عن صنف من الناس وهم الذين كفروا بربهم وألغوا الغيب من أفكارهم ومفاهيمهم، إنها وإن كانت واردة في هذا السياق إلا أن لها تعلقا ما وارتباطا بوجه ما بما هو أخذ بالظاهر وترك للمعنى والسر والمقصد والحكمة، والعبرة بالمعاني والحقائق لا بالألفاظ والمباني. هذه الآية الكريمة أيها الإخوة أيتها الأخوات هي قوله تعالى: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم معرضون. فجاء الذم هنا ذما للعمل بالظاهر، ظاهر الدنيا، ظاهر الدنيا في مكوناتها وطبيعتها، في كونها غاية في حد ذاتها لدى هؤلاء الكافرين بالغيب المنكرين للبعث. هذه الآية هي ذم للظاهر، للعلم بالظاهر الدنيوي في معارف الدنيا، في حقائق الدنيا، في مسارات الدنيا، في أوضاع الدنيا. الدنيا أوضاع سياسية واقتصادية واجتماعية، الدنيا أوضاع من حيث الظلم والاستبداد ومن حيث الانعتاق والحرية والكرامة، هي أوضاع متكررة
غير جامدة متحركة غير راكدة، هي أوضاع يؤول بعضها إلى بعض. وكما ذكر الإمام الغزالي رحمة الله عليه في كتابه إحياء علوم الدين، قال: لقد دل المنقول والمعقول على أن هذه الدنيا هي دنيا كما هي حقيقتها وماهيتها، ليس فيها مستوى محدد من الاستقرار، هي من صحة إلى مرض، ومن موت إلى حياة، ومن حياة إلى موت، ومن عز إلى ذل، ومن مهانة إلى كرامة، وغير ذلك مما تبين من خلال المعقول فضلا عن المنقول أن الدنيا بهذا المستوى. ولكن الاقتصار على معرفة ظاهرية بهذه الدنيا إنما جاء في القرآن في سياق ذم، والذم بالنسبة إلى الكفار ليس كالذم بالنسبة إلى غير الكفار، ولكنهم جميعا يشتركون في قدر من الذم الذي قد يرتقي إلى التحريم ويرتقي إلى الكراهة، وربما يرتقي إلى الخذلان والخسران بحسب مآلات ذلك واعتباراته. نحن اليوم مطالبون بأن نبعد هذا الذم بفعل ما هو موضع مدح وثناء، بدعوة إلى الفكر والنظر وإلى التحقيق والتوثيق وإلى الجمع بين كل مكونات الشريعة ومدركاتها، ما كان متعلقا بالجزئيات التي ينبغي أن ترد إلى كلياتها، وما كان يرتقي إلى الكليات التي يرد إليها ما هو جزئي وفرعي. مشكلتنا اليوم كذلك مشكلة آلت بإبليس إلى ما آلت إليه، حيث كتب عليه الخسران واللعنة لاقتصاره على ظاهر الأمر، لما دعي إلى أن يسجد لآدم بأمر إلهي واضح، والشيطان لم يدرك مراد الله سبحانه في الأمر. فالأمر كما ذكر الشاطبي وغيره هو أول أو أبرز صيغ معرفة مراده سبحانه وتعالى، وهو الأمر المجرد عن التنصيص أو التصريح بالعلة وما في نحوها. فلما أمر لم يدرك مراد الله في هذا الأمر، واقتصر على ما أداه إليه هواه واجتهاده المذموم والذميم، فقال في آية نقرأها ولكن كثيرا منا لا يتدبرها، قال: أسجد لمن خلقت طينا، فاقتصر على ظاهر هذا الذي دعي إلى السجود إليه بأمر إلهي، حيث شخص هذا الكائن المخلوق المكرم الحر المسؤول، شخصه في حالة ظاهرية انفعالية فيها التسرع وفيها الهواء وفيها الاسترسال في الجهل والغي وفيها الإعراض عن مراد الله